كليك اف ام الإذاعة الأولى في تونس. شاي سخوك بمناسبة عيد الحب، الخليقة تيفي تقدم صندوق الحب. صندوق الحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردت في عيد الحب أن أهدي هاته القصيدة إلى حبي، وها هي الكلمات. في عيد الحب يا حبي أريد أن أقول، حبي أنت الحب معك يصول وأجول، حبي يا حبي أنت الجمال يا جميلة، حبي يا حبي أنا دمنة وأنت كليلة. في عيد الحب أهديك أشعارا ومواويل، حياتي من دونك يا حبي كالكوموند بلا بيل. قيس سعيد من المنيهلة، 23 سنة. شكرا، أحبك. صندوق الحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المنجي الرحوي. حبيت نشارك بمناسبة عيد الحب، وحبيت نهدي الرسالة هذه إلى روحي وحبيبتي. منجي الرحوي، الكلمات تقول: تعالي هنا وتعالي نحوي، أنا يا حبي حبيبك المنجي الرحوي. حبي من الآخر احسبها كما تحسبها، بلاش بيك يا حياتي كالمعارضة بلا جبهة. ما تعيط ليش باسمي، عيط لي الرفيق. وفي عيدك اليوم نهدي كيلو سميد ورطل دقيق. المنجي الرحوي من باردو. شكرا. صندوق الحب. إذن مرحبا بكم حضرات المستمعين والمستمعات. بمناسبة عيد الحب حبيت نهدي الشعر هذا لحبيبتي ورفيقة دربي، وهي الكلمات. وأي تشابه في الكلمات راهو من الصدفة. هذا هو توفيق العبيدي. إذن في عيد اليوم اللي هو بالمناسبة عيدي، نعرف لك بنفسي، معاك حبيبك توفيق العبيدي. حياتي بلا بيك شيء مستحيل، قلبيك يعرفك جاء فوق العارضة بقليل. حبوا يعركونا وحكاوا وقالوا حكايات وطلعت حولة. نحبك يا حبي أكثر من رابطة الأولى، بدون حبك عشت برشا ألم. حبي وحبك تيراتر توم كورة قدم. حبي يا حبي يا حنين، وتحيا ويحيا عيد الحب على قناة 21. توفيق العبيدي من الكرم. شكرا لكم وكل عام وأنتم بخير. إلى اللقاء. سايس خوك.